السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي صحابي عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. ومعانا خبر يا جماعة متداول من امبارح عن سمكري البني ادمين. اغلق رجال حي شرق مدينة نصر امبارح اشهر مكان للعلاج الطبيعي في مدينة نصر، وقرر غلقه بسبب انه مفيش رخصة لمزاولة المهنة العلاج الطبيعي. وكان يا جماعه حكايته ايه؟ الراجل ده مكان علاج طبيعي بيروح له الفنانين، زي ما احنا شايفين معظم الفنانين زي ماجد المصري، زي ساندي، زي امير كرارة، ناس كتير جدا بيروحوا له. يعني بص، يعني امير كرارة سمكري بني ادمين يخلص فناني مصر من الام العظام. فطبعا يا جماعه بقاله ده اشهر مكان في مدينه نصر للعلاج الطبيعي. وفجأة بعد الوقت ده كله حصل مشكلة مع الفنانة ساندي، وقالت ده نصاب وعمل لي إصابة، كانت هتعمل لي شلل رباعي لأن الغضروف لمس النخاع الشوكي وكان هيتسبب في قطعه، كان هيجي لي شلل رباعي. يا جماعة بتحذر الناس كلها إن هي ما تروحلوش تاني. طبعا الفنان ماجد المصري عمال بيهزر ويقول إحنا آسفين يا صلاح، والمكان كان بيروح له أشهر النجوم زي ما احنا شفنا مع بعض. والله يا جماعه انا اول مره اعرف ان في سمكره بني ادمين. انا اعرف ان في سمكره عربيات، لكن سمكره بني ادمين دي حاجه لسه جديده ولسه ما هنشوف. طبعا في ناس معاه وفي ناس ضد. احنا شايفين ناس كتير، ممثلين كتير راحوا يتعالجوا عنده، ونقابه العلاج الطبيعي قالت يا جماعه ما تروحوش لان هو مش واخد تصريح لمزاوله المهنه. فهل هنشوفوا الايام الجايه ايه اللي هيحصل مع سمكري البني ادمين؟ وبعد ما اتحبس قال ايه؟ وايه اللي هيحصل معاه؟ ده اللي هنشوفه مع بعض الايام الجايه ان شاء الله. ايه اللي جاي جديد عندنا يفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد من قناه موعد احلى بنات، ولسه ما هنشوف.